سلام الله على الجميع، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. صلوا كامل على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. والبنات اليوم جبت لكم مسكوتشو تجي بزاف هايلة وخفيفة، وقد ما نقول لكم بنينه وقد ما نقول لكم خفيفة ما نوفيش حقها. تجي خفيفة من كثرة ما خفيفة تاكلوا منها بزاف وما تفيقوش. كما راكم تشاهدوا قربت معكم الصورة، جات بزاف هايلة كما راكم تشوفوا. راح نروحوا لمقادير الوصفة. هنا واش عندي؟ عندي حبات تاع البيض كما راكم تشوفوا، راح مسكوتشو بزاف هايلة واقتصادية. راح ندير معاها رشه تاع الملح كما راكم تشاهدوا. عندي كاس الا ربع سكر، وراح نستعمل fouet فقط، مش حنستعمل ال batteur كما راكم تشاهدوا. نخلط شوية هذاك السكر مع البيض، ماشي بزاف، نخلطو شوية فقط تنسجم شوية. كما راكم تشوفوا عندي نص كاس تاع الحليب، راح نضيف له. هنا اول حاجة راح ندير الزيت، ربع كاس تاع الزيت كما راكم تشوفوا. نضيف الزيت نخلطو مليح كما راكم تشاهدوا. في الحليب راح نضيف له الماء السخون كما راكم تشوفوا، الماء يكون يغلي. ضفت نص كاس حليب ونص كاس تاع ماء، ونكمل نخلط مليح. اذا البنات تحبوا ديروا حليب فقط تقدروا ديروا حليب فقط، يكون سخون كما قلت لكم، تسخنوه ما يكونش سخون بزاف بصح يكون سخون شوية كما راكم تشاهدوا البنات. هنايا ضفت نص مغرفه تاع la vanille. هنا راح نضيف كمية تاع الفرينة، عندي كاس الاول تاع الفرينة ضفت نص كاس، وعندي زوج اكياس خميره كيميائية، الوحدة وزنها 10 غرام. المجموع الاجمالي عندي 20 غرام خميره الحلوى كما راكم تشوفوا. نكمل الكاس تاع الفرينة، قلت لكم عندي كاس، الكمية راح تدي لي كاس ونص في الكمية هذه كما راكم تشوفوا. تجي مسكوتشو بزاف هايلة، وتجي تقدر ديروها في عائلة، توكل عائلة complète كما راكم تشوفوا. هنا زدت نص كاس، واقتصادية ما فيهاش مكونات بزاف. الزيت درت ربع كاس، الحليب ايضا نص كاس حتى ربع كاس كما راكم تشوفوا. نخلطو مليح نص الكاس هذاك تاع الفرينة اللي بقى. هنا راح نضيفو مكون سري هو المغرفه تاع الخل، راح تخلي لكم مسكوتشو تاعكم خفيفة. اذا ما عندكمش الخل تقدروا ديروا عصره تاع الليمون، تقدروا ديروا مغرفه هكا تعصروها تاع الليمون اذا ما كانش الخل. انا راح نفرغ هذا الخليط الاول ونخلي شوية، ما نفرغوش كامل. راح نضيف له الكاكاو، نمشي هذا الخليط في سنيوه كما راكم تشوفوا. سنيوه تاعي 30 على معودتكم عليها، هذه نخدم بها 30 على 25 تقريبا. كامل عندكم سنيوه هذه في داركم. هنا راح نضيف جوج مغارف تاع الكاكاو كما راكم تشاهدوا. نغربلو، لازم نغربلو الكاكاو. هذه المرة ما عجبنيش، مش كيما مانيش كيما ما نشريه، نستنى غير وقتها يخلص لي هذا الكاكاو. هنا خلطتها مليح وراح نفرغها كما راكم تشوفوا على شكل عشوائي فقط، ماشي هكذا باش تعطيني طبقه تاع الكاكاو، عفوا هي طبقه فيها الكاكاو و vanille، كاكاو vanille كما راكم تشوفوا، تجيني choco vanille كما راكم تشاهدوا البنات. نفرغ هذاك كامل الخليط بالمغرفه، نحيدو كامل بال récipient، نخبطها شوية. وعندي cordon راح نمشيها بال cordon كما راكم تشوفوا. نكون مسخنه الفرن على درجه 180 حتى 200 درجه، كل واحد والفرن تاعو. نخليها طيب معايا حتى تحمر معايا وندخلها ال cordon. كي نلقاها ناشف نلقاها طايبه معايا. انايا دخلتها الفرن كما راكم تشاهدوا. بعد ما طابت راح تجي حميمره كما راكم تشاهدوا مباشرة، هي سخونة. راح عفوا راح ندير لها المعجون. تقدروا ديروا la gelée، تقدروا ديروا شوكولا، تقدروا واش عندكم البنات، تخليوها هكا simple يعني ثاني بزاف هايلة. عندي هنايا معجون كما راكم تشوفوا fraise، جا بزاف هايل وبنين كما راكم تشوفوا. التزيين قلت لكم البنات اختياري، تقدروا تخليوها هكاك ما تضيفوا لها حتى حاجة، ثاني تجي بزاف بنينه وخفيفة قد من يعني نقول لكم بزاف هايلة وخفيفة خفيفة خفيفة. جربوها البنات. وشوفوها كيفاه تجي معاكم. مكوناتها كما شفتوا ما فيهاش مكونات كثيرة. هنا عندي شوية كاوكاو effilé حمصته في شوية تاع مارغرين وراح نزين به من فوق. كما قلت لكم البنات، انا واش كان عندي في المنزل درت. كما راكم تشوفوا تقدروا ديروا كاوكاو ثاني محمص ومرحي، تقدروا ما ديروش، تقدروا ديروا noix de coco، تقدروا يعني البنات تزيين اختياري كما قلت لكم. كما راكم تشوفوا. درت لها كامل، درت شوية كمية كبيرة، حمصت شوية بزاف، درتها كامل جات بزاف هايلة. انا نقطعها، شوف كيفاش نقطعها، كيفاش تتقطع وحدها، تمشي وحدها في كيك في الموس. انا ما قطعتهاش مليح، هي درتها شوية كبيرة. كان احسن نقطع السنيوه هذه العرض تاعها نقطعها على 4، تجي على 4، يجيو حبيبات صغار ماهمش كبار ماشي صغار، يجيو بزاف هايلين. انا كنت نغاول parce que الولاد يستناو فيها باش يشربوا الحليب. درتها لقهوه العصر هذه كيما راكم تشوفوا، قطعتها جات بزاف هايلة كيما قلت لكم البنات. شوفوا كيفاه تجي خفيفة، نقطعها دوك تشوفوها معايا كيفاش نحيها، كيفاش خفيفة بزاف خفيفة. شوفوا كيفاش اسفنجيه جات ما شاء الله، جات بنينه وخفيفة. هنا نقول لكم البنات ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، وان شاء الله تجربوا الوصفة هذه، وعلى بالي باللي راح تنال اعجابكم، وتقدروا ديروها يعني على وقفه، مش هتدي معاكم، تستعملوا غير ال fouet بلا ما تستعملوا لا batteur لا حتى حاجة، ال fouet ولا fourchette هكذا تخلطوا فقط، يعني تجي بزاف هايلة كما راكم تشوفوا وطايبه. شوفوا الحبيبات، درت حبيبات كبار حبيبات صغار كما راكم تشوفوا على شكل مروحة درت هنايا، وزدت درت هنا في طبسي صغير كما راكم تشوفوا حبيبات نقصت فيهم، جاو هكا ثاني صغار متحوفين وجاو بزاف هايلين. هنا نقول لكم البنات مع السلامة، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات لاحقة.